المتتبعين ديال يسرى، ما نبقاش نقول لكم 60، نقول لكم يسرى بنتي وصافي باش ما نتلف. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير هانيين؟ ايوا راني صاوبت شهادة السكنة هنايا في فاس، خاصني هذه يطبع لي عليها وهاد فاس راه طبعت، لا خاصني تطبع لي دابا شهادة السكنة. عجبتني السكنة هنايا والله العظيم، هاد الدنيا زوينة. شنو يسخب زينب؟ نكب واحد كويس اتاي. شوفوا معنا البنات، هنا درنا بيضات. الطريقة باش كطيبوا زوينة، انا كيعجبني يكون شوية ما طيبش هكا مزيان، تما كيولي قاصح. دابا طيب مزيان؟ لا دابا زوين. صافي. عندنا شحال هادي وتهرس وشريت بحالو دابا من ديك الرخامه زوينة البنات، لقيتو كارفور، عجبني وخديته. وخديت حتى هذه من مينيسو. دابا انا واخا عندي قرعه الماء اللي كتشوفوها معايا هذيك الطويلة ديال ال sport، ولكن ضروري ملي كنبغي نشرب خصني نقلبها عندي ونطلع هكا راسي ونقلبها عندي، فهمتوا؟ ولكن هذه عجبني فيها la paille، انا كنت كنقلب على شي قرعه تكون فيها la paille، يعني بلا ما نبقاش نقلب هكا كتعذبني شوية. من الاحسن هكا كتشربي وانت عادي، فهمتي؟ وانت كتشربي هذه غتشجعني انني نبقى نشرب، وملي كتشربي الكرش ديالك كتعمر وكتعكزي انك تاكلي بزاف، يعني صافي كتشبعي. دابا راني شربت، شوفوا هذه الكمية كاملة شربتها، بقيت كنشرب 100 مليلتر. قلت لكم دابا بحال شوية مسقومه، الماء كيسقمك الا شربتي قبل الماكلة كيسقمك، ومصاب نداوم عليها مصاب. وما كرهتش يعني فاش غادي نبدا القراية، غنبداو في le 1 اكتوبر ان شاء الله، غادي نبقى نديها هكا معايا في ال sac ونبقى نشرب هكا قبل ما ناكل، ونبقى نشرب الماء. المهم en général الماء مزيان تشربوا الماء، انا كنساه. دابا هذه غتبقى تفكرني، نلقاها هكا عامرة وسهلة في الشرب غادي نشرب، كنسى راسي من الماء في مرة. هذا كل البيضة يا يسرى. كتاكلي البيضة حبي؟ يلا عطيها البيضة. عطيتها شوية تخويف فمها باش ما نجيكوهاش. بسم الله بسم الله. انا حبيبي كتاكلي. يلا. تعلمت مسكينه تاكل. شد يلا ريشه، يلا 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 السن ديالي، يلا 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 بالزربه. وهذه انا اللي حاجبه مورا الكاميرا، درت واحد الزيت لشعري باش كطولوا زعما على وعاسه، ولكن هي vraiment البنات efficace، انا عارفه وثيقة فيها انها كطول، حيت درتها في الاول فاش يلاه قطعت شعري، قطعته بحال ولد ناري اختي فين كان عقلي فاش قطعته داك التقطيعه، ماشي تا carré هكا ولا واللور عندي بحال هكا راه طويلة ليه، هكا راه طويل عندي بحال الولد. هاد الشعر اللي كان هنايا عليها ان شاء الله، وغادي نبارطاجيها معكم بعد ما خديتها وداك الشيء. المهم دابا راني دايرها في شعري وغادي ندخل ندوش بلاتي شوية، خصك تبقاي على الاقل واحد الساعتين. المهم لما نقادو هاد الشيء وهاد الشيء وغادي ندخل ندوش ان شاء الله. لبنى لبنى وعادي تاكلي معانا ولا ما نقدر. قلت لكم البنات بالمناسبة انه بابا عيط اليوم، عيط. المهم كي بقى فيا والله، البارح كنا عنده زيارة واليوم صونا علينا كيهضر معنا. المهم داك الهضرة راكم عارفين كي بقيتو، تهلاو في راسكم، ردوا بالكم كدا هادي، يعني الهضرة كيف ديما وصافي. الله يطلق سراحو مسكين، شي حاجة تتصدر في القلب والله. كان مسكين ديما معنا تيتسنى فطور ويفطر معنا وهادي، وان شاء الله مازال ترجع ديك الايام، عندي يقين انها غادي ترجع. وهذا ما كندعيو معنا شي دعوه الخير، حتى نتوما الله يسهل عليكم. ماما هضر لي نقول لك وزي، تما باقا تهلا فيك، قلت لي وزيها وزيها. يلا. ايوا يا لاله سعداتها بماماها. اي والله يخليهم بعضياتهم، الله سعداتك انت محظوظة لان لديك ام مثل لبنى. المهم البنات كيف ما شفتوا معايا دابا فطرنا سالينا، قديت انا ناموسيتي، قديت البيت ديالي شوية، دخلت دوشت، ضربت واحد الطيحه غزاله في الدوش، ما نعاود لكمش، عرفتي طاحت واحد الطيحه خايبة بالصنداله زلقتني، وهكاك غير سبحان الله غير وقفت عاوتاني مشيت لبستها. زعما حنا الانسان ما كيفكرش كاع، هذيك اللي زلقاتك غير وقفت وليت لبستها عاوتاني. تا من بعد فكرت كنقول هذه زلقتني ومازال لابساها، وهي كتزلق بزاف في الماء. المهم ça va دابا الحمد لله، عرفتو ضراتني بزاف، ومنين طاح جاتني الدوخه في الحمام. تخيلوا معايا كيفاش كيكونوا الاجواء في الحمام وعاد طيحي وتجيك الدوخه. جات عندي لبنى مسكينه، انا ليش شحال كتعصبني الباب ملي كتحل. المهم جات عندي لبنى مسكينه هي اللي وقفاتني وداك الشيء، حيت الصراحة صعيبة الطيحه في الحمام، ماشي شي حاجة اللي سهلة. ايوا المهم دابا كلشي داز وداز مزيان الحمد لله، ما وقع والو، ماشي شي حاجة grave grave بزاف. اللي grave هو هذا المشكل اللي حنا فيه دابا، هذاك هو اهم حاجة، ماشي شي حاجة اخرى. اما طيحه كطيح وتنوضي ماشي شي حاجة صعيبه، كطيح وتنوضي عادي. خلاوها شحال هادي ملي كنت كنطيح، فوق ما كنطيح شحال هادي وانا صغيرة كيقول لي تكبري وتنساي. كاع دوك اللي قالوا لي تكبري وتنساي، هادوك اللي ما ناسيهمش، مازال كنعقلي اليوم هنا عندي تكبري وتنساي، والو والو، مازال عقلي عليهم حتى الان. حاليا زعما داك هو المشكل الاساسي والمهم. الله يدير لي فيها الخير يا ربي، تفاجئها على لبنى. انا صراحة قلبي معاها بزاف، كنبغي نطير عليها شويه، كنبغي هكا زعما نخلق شوية الجو في الدار. هي منين جات وهي غير شاده عليها، غير كتهضر زعما معنا، كتخرج عادي عادي زعما، ولكن كتحسي بها حزينة بزاف، كتحسي بها بشكل. الله يحسن العوان. انا معاها حتى الموت، غادي نبقى معاها ديما. كنفكروا في شي solution باش نخرجوا من هذا المشكل هذا. كنحاولوا اننا نديروا شي حاجة باش نخرجوا من هذا المشكل هذا، لان لبنى الا مشات حنا الاولين غادي نضروا، حتى هي وزينب. بحال دابا هي رب الاسره، فاش مشى بابا خلا واحد الفراغ وهي عوضاته شويه، يعني هي عوضت داك المكان ديال الاب، ولات كدير واحد المجهود كبير بزاف، يعني زادت، كانت شوية وزادت كدير مجهودات كثيره. وعاوتاني دابا كتشوفي وكنبقاو نفكروا حنايا واش غادي نبقاو انا واختي في الدار. ما يمكنش، انا هادشي ما كنبغيش اصلا نفكر فيه، وما كنبغيش حتى ندير الاحتمال ولا كاع نوصل ليه، حتى بالهضره ما نبغيش نوصل ليه، بقى عاد نوصل ليه في الواقع. يعني شي حاجة اللي صعيبة بزاف ما نقدروش. انا مع لبنى حتى الموت، واخا ما شنو غادي يوقع ليها، انا معاها انا معاها انا معاها. يعني الناس اللي كيتسناو زعما غادي نهائيا نهائيا. ولبنى ان شاء الله يا ربي غادي نحاولوا اننا نديروا، حنايا كنعتذروا وحنايا المهم زعما هي ما قصدتش بكلامها شي حاجه. بزاف ديال الحوايج كنبقى نهضر انا وياها كتقول لي ما قصدت والو، ما درت والو، ما والو والو والو، كتحسي بها بشكل. انا صراحة بقات فيا، وبقات فيا زينب، بقات فيا انها عندها بنيته صغيره، انها ما تبغيش ديك البنت، الله يسترد، ما نهضروش بزاف، بنتها كتعذب معاها وهي يلاه تزادت. شنو غادي يوقع لها البنت فاش غادي تكبر؟ شنو غادي يوقع لها فاش غادي تكبر؟ وحده يلاه في عمرها 6 شهور ولا 9 شهور، ما عرفتش العمر بالضبط، المهم يلاه صغيره، يلاه تزادت. شوف شنو دوزت، ما خلات ولايه، ما خلات السجن، ما خلات حتى شي حاجة ما خلاتهاش. يعني شي حاجة صعيبة بزاف هادشي كيوقع. كنبقى نقول انا صغيرة وهادشي واقع لي بزاف ديال الحوايج، وما تبغيش هكا تخليها لينا وتمشي والو. بنتها ديما معاها، عرفتو ما يمكنش تجبدي لها زين بحال جبتي لها عينيها، ما يمكنش تخيل راسها انها غتفرق بنتها شي نهار. يعني واخا لبنى عارفه راسها كتعذب مع زين بكروسه، حط الكروسه، تخرجي غير شوية خصك تشدي طاكسي وتخرجي من الطاكسي وتولي تشدي طاكسي اخرى وديري وديري، يعني راه شي حاجة صعيبة بزاف بزاف، خصوصا ملي كتبدلها كمدينه غير بوحدها ولا شي حاجة. الله يكون لها في العوان وصافي، الله يكون لها في العوان، لانها دابا حاليا كتواجه واحد الظروف صعيبة بزاف، وحنا مع لبنى وكنحاول. يعني انا ماشي غادي نبقى نخرج نهضر في live ولا شي حاجه، كنجلس معاها انا في الواقع، كنكون معاها واقعيه، كنهضر معاها، كنشوف، تنحاول انني ندير شي حاجة اللي غادي تخرج منها، ويا ربي تيسر الامور. هادشي اللي غادي نقول. وقفتوني دابا انا خارجه، في خارجه عند المحامي باش غادي نشوف شنو ندير في الزواج. وصراحة انا ما عارفاش شنو غادي ندير اصلا في الزواج، يعني لحد الان انا ما عارفاش. المهم غادي نمشي عند محامي، غادي نتشاور معاه، نهضروا، نشوفوا داك الساعات شنو غادي ندير انا في هذا الزواج هذا. حيت دابا راكم عارفين يلاه هادشي جديد، ما عارفين شنو غادي نديرو بالضبط، ولكن غادي نلقاو في التالي شي حاجه، وغادي انا مأكده عندي يقين انه غادي يكون الخير قدام. واي حاجة غادي نديرها في حياتي غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. راكم شفتوا كيفاش وقع. بالنسبة للناس اللي قالوا لي ماشي وقت المحل، انا راني شرحت، ولكن يمكن ما تبعتوش الفيديو من الاول حتى التالي، ولكن انا شرحت انه عطيت فلوس، عطيت عربون، ودرت التاريخ، والسيد كان في مدينة بعيدة، الشمال، كان مدينة بعيدة، وجا على قبلي، وانا غادي نقول له لا راه وعاطيه الفلوس يعني ما يمكنش كتمشي تكملي غراضك. وفي التالي وفاش جيت بقيت بالي مع لبنى ما قدرتش كاع، قلت لكم غنجلس ونشرح لكم، والله ما قدرت حتى لغد حتى خرجت لبنى وتكمينا شوية وداكشي، عاد قدرت انني نصور معكم فيديو. بزاف الناس باركوا لي، شكرا لكم بزاف بزاف، كنحماق عليكم والله. زعما انا قريت التعاليق ديال الفيديو اللي قبل، ما يمكنش شحال.